يعني فاش كنقلوا الكلام ديال شي بيرسوناج تيل كي لا برونونسي كيما قال داك لو بيرسوناج كنقلوه مباشرة. بحال ليكزومبل الاول هنا il annonce je vais recevoir mes amis demain. هادشي اللي ما بين مزدوجتين اللي كنسميوهم لي غيومي هو اللي كيتعتبر ديسكور ديريكت. هاد لو فيرب اللي هنا اون جون بالصفر il annonce كيتسمى لو فيرب انترودكتور. لو فيرب انترودكتور يعني الفعل اللي كيقدم لنا لو ديسكور ديريكت. Le discours direct, pour changer, pour transformer le discours direct au discours indirect, أول حاجة خصنا نشوفو هاد le verbe introducteur واش في le présent ولا في les temps du passé. إلا كان في le présent ولا le futur ما كنشونجيوش le temps verbal ديال la phrase اللي في le discours direct. هاد المثال الأول il annonce donc هاد le verbe هذا annonce c'est un verbe. و je vais حتى هو c'est un verbe. هذا verbe introducteur الصفر وهذا le verbe ديال le discours direct. donc هنا il annonce conjugué في le présent و je vais حتى هي في le présent. donc ملي غادي نحول انا لو ديسكور انديريكت خصني البريزون اللي عندي هنا في لو ديسكور ديريكت هنايا هاد لو بريزون ديال لو فيرب في لو فيرب الي غادي يبقى هو النيت ما غيتحولش للباسي ولا لشي طون واحد اخر. علاش؟ لان اللي تيحكم لنا في هادشي هو لو فيرب انترودكتور ها هو عندنا هنا في لو بريزون. اذا نشوفوا معنا هاد الجمله كي غتولي il annonce que donc كنحيدو داك دو بوين و لي غيومي النقاط جوج والمزدوجتين كنحيدوهم وكنعوضوهم بكو. دونك هنا نورمالمون خصني نكتب كو ولكن ملي كتجي كو قدامها إل ضروري غادي نمسح داك الأو كما عندنا القاعدة إذا التقى ساكنان فاحذف ما سبق. il annonce qu'il دونك هاد جو ما كتبقاش جو لأن حنا كنعاودو الهضرة اللي قالها هاد لو بيرسوناج اللي هو إل كنعاودو بطريقة غير مباشرة. il annonce qu'il va ملي كان جو كنديرو لو فيرب je vais à l'école je vais au cinéma tu vas au cinéma il va. Donc il ولات va v ولات va ولكن بقينا دائما في لو بريزون. هذا لو بريزون لو بريزون وهنا لو بريزون. qu'il va recevoir ses amis حيت هو ملي كان كيتكلم هو لو جو قال mes amis اصدقائي وحنا ملي كنعاودوا الهضره كنقولوا داكشي اللي قال غادي يستقبل il va recevoir ses amis اصدقائه هو. demain vous déclarez deux points guillemets nous serons prêtes dans quelques minutes. دائما لو فيرب انترودكتور هو هذا بالصفر. يقدر نديبلاسيوه التالي يقدر يكون من بعد مثلا هنايا نقدر نجي هنا ونديرو déclarez vous ou bien vous avez déclaré ou bien vous déclarez. دونك لو فيرب انترودكتور كيكون خارج لي غيومي ماشي ضروري دائما يكون في الاول يقدر يكون حتى في الاخير وبارفوا يقدر يكون حتى في الوسط ديال الجمله في وسط الداخل. Donc vous déclarez nous donc vous يعني أنتم قلتم أو تقولون nous serons prêtes سنكون prêtes يعني مستعدات dans quelques minutes. ملي كنحولو هذا لو فيرب ديكلاري كتشوفوا هنا راه في لو بريزون او زد يعني في لو بريزون يعني لو طون فيربال هنايا غنمشيو نقلبوا على لو فيرب هنا اللي هو seront nous serons هذا لو فيرب être في لو فيتور في لو فيتور. دونك هذاك لو فيتور غادي يبقى لو فيتور ما غنبدلوش. اش غنقولوا vous déclarez que دونك ما كاينش هنا دو بوين كنحيدوها وكنحيدو لي غيومي وكنديرو كو. فوقاش كنديرو هاد القضيه ملي كتكون عندنا لا فراز اللي داخل في لو ديسكور ديريكت اون فراز ديكلاراتيف. اون فراز ديكلاراتيف يعني ما فيها لا سؤال لا استفهام ولا شي امر ولا شي فعل ديال لامبيراتيف ماشي فراز امبيراتيف وماشي فراز ديكلاراتيف ما فيهاش امر وما فيهاش استفهام ما فيهاش علامه استفهام وما فيهاش امر شي امر. دونك كاينه كتسمى اون فراز ديكلاراتيف اوتوماتيكمون كنحيدو لي غيومي وكنحيدو لي دو بون وكنديرو كو. دونك كو هنا فو رجعات فو علاش؟ لان هنا كانت نو لانه هاد فو ملي كنتو نتوما كتهضروا شنو قلتو مباشره على لسانكم هو هادشي اللي جا اونتر غيومي. نو سورون نتوما قلتو سنكون حاضرات او مستعدات ولكن حنا هنا في ديسكور انديريكت كنعاودوا بطريقه غير مباشره. صرحتم او قلتم انكم ستكونون او ستكون vous serez. donc vous هاد نو رجعات vous لان هنا vous هما اللي قالوا هاد الهضره. كنتمنى تكونوا متبعين شويه باش ما تخلطوش هاد
seront الفيتور غيبقى هو فيتور ولكن غيتحول في لا كونجوغيزون لان هنا نو نحن هنا فو انتم حنا كنعاودوا الهضره ديالكم seront vous serez prêt dans quelques minutes الحوايج الاخرين ما كيتبدلوش هنا لان ما كاينش شي حاجه بحال مثلا نوتر او بيان نو او بيان شي حاجه بوسيسيف ما كايناش واحد ليكزومبل واحد اخر Tu es un vrai héros, dit la mère à son fils. شوفوا هنا لو فيرب انترودكتور بالصفر جا في التالي ملي كيكون في التالي كنسبقوه هو على لو سوجي كيسبق الفاعل ديالو دي لا مير ا سون فيس دونك هاد الهضره قالتها لا مير لسون فيس شنو قالت له tu es un vrai héros الا جينا نترجموها بالعربيه أنت بطل حقيقي قالت الأم لابنها في لو ديسكور انديريكت غادي نلغيو داك الحضور ديال الأم ونعاودو حنا كراوي كوم النغاتور شنو قالت الأم كنقولو قالت الأم لابنها بأنه أو أنه بطل حقيقي. Alors, comment on va faire pour revenir à ça en français? On va dire, شنقولو la mère dit à son fils donc كنبداو ديك الساعه في لو ديسكور انديريكت ما كنخليوهمش مقلوبين كنسبقوا بالفيرب انترودكتور بيان سور هنا ما نديروش دي هي الاولى نسبقوا السوجي الفاعل la mère dit à son fils donc هذه حتى هي اون فراز ديكلاراتيف ما فيها لا سؤال لا استفهام ولا امر دونك غادي نحيدو لي دي غيومي وغادي نديرو كو tu دونك tu هنا فاش كانت الام كتهضر مع ولدها راه قالت له tu انت لكن حنا دابا كنعاودو ماشي حنا ماشي هما الام كنعاودو شنو قالت الام بحال هنا قالت له انت رجع هنايا انه دونك tu كترجع il لانه هو il est le verbe être est في لو بريزون حتى هنايا est في لو بريزون هنا زدنا تي لان السوجي تبدل ولا il ما بقاتش tu qu'il est un vrai héros دونك هانتوما شفتوا لي ترانسفورماسيون التغيرات اللي كتوقع ملي كيكون عندنا لو فيرب انترودكتور هذا لو فيرب هذا اللي بالصفر في لو بريزون ما كنغيروش لو طون يعني ما كنغيروش لو طون ما كنغيروش الزمن الفعل لو سوجي يقدر يتبدل تو يقدر تولي اي يقدر يولي جو على حسب شكون اللي كيقول داك الهضره لو لوكيتور celui qui parle ندوزو للدوزيام ايتاب هنا نرجعو لداك الامثله اللي خدمنا عليهم قبيله في لو فيرب ملي كان لو فيرب انترودكتور لو فيرب اللي في الصفر لو فيرب انترودكتور يعني انترو جاي من انترودكسيون مقدمه فعل اللي كيقدم لنا لو ديسكور ديريكت قبيله كانت عندنا il annonce دابا il annonça هذا لو باسي سامبل لو باسي سامبل سي ان طون دو باسي زمن من ازمنه الماضي دونك قبيله ملي كان لو بريزون ما غيرناش في كانت عندنا ولات il va دومان بقات دومان دابا عندنا il annonça خصنا نغيرو الافعال دونك هاد لو فيرب جو في اللي هو في لو بريزون لو بريزون الا كان لو فيرب انترودكتور اللي بالصفر في لو باسي خصو يتغير هاد لو بريزون جو في خصو يرجع لامبارفي دونك اش غادي نقولو il annonça qu'il allait donc je vais في لو بريزون كترجع aller في l'imparfait demain le lendemain demain كتولي le lendemain داكوغ بحال مثلا شي واحد الا قال لك مثلا نقلتي لنا الهضره ديال صديق ديالك ولا صديقه ديالك قالت لك انا غدا غادي نستقبل الاصدقاء ديالي داكوغ دازت سيمانه وغتعاود لنا انت هذا الخبر غتقول لنا بلي الصديق ديالي قال لي داك النهار بلي غادي يستقبل كان غادي يستقبل الاصدقاء ديالو لا غد ليه ما كنقولوش غدا الا قلتي غدا يعني صافي غدا ولكن هو هادشي وقع هذه السيمانه يعني راه حتى الاستقبال داز كنقولوا لا غد ليه لو لوندومان لا داكشي كنقولوا لو لوندومان دوزيام اكزامبل فو ديكلاري قبيله كانت عندنا فو ديكلاري افيك او زد كان لو بريزون دابا حولناها فو زافي ديكلاري هذا لو باسي كومبوزي حتى هو طون لو باسي دونك لو فيرب هنا سيرون اللي هو فيرب في لو فيتور ما خصوش يبقى في لو فيتور دونك غادي نديرو هاد vous avez déclaré نحولوها من هنا نردوها هنايا و nous serons هاد الفيتور كيرجع كونديسيونيل بريزون شنو هو لو كونديسيونيل بريزون ديال لو فيرب être تقلبوا في الكونجوغيزون ديال لو فيرب être في الكونديسيونيل بريزون كتولي vous seriez prête dans quelques minutes vous seriez donc
vous seriez. ها نتوما شفتوا هنا كاين تغيير في لي طون فيربو، الازمنه ديال الفعل كتبدل. علاش؟ شكون اللي تيحكم في هذا الشيء؟ هو هذا لو فيرب اللي بالصفر، لو فيرب انتروديكتور. ملي كيكون في لو باسي، باسي سامبل ولا باسي كومبوزي ولا لامبارفي، كيخصنا نغيروا الزمن ديال الفعل لداخل داك جو في، كتولي بريزون كيولي امبارفي. بحال لو فيتور هنا كيولي كونديسيونيل بريزون. انا غنعطيكم دابا واحد الجدول فيه التغيرات اللي كتوقع.